السلام عليكم. اختي ça va؟ سمحي لي اختي على الدخل هذا. اختي بغيت ندوق على هاد الكريب هذا، بغيت نعرف واش هادو عندهم مزيان ولا لا. بغيت نشريهم، ما بغيتش لي يضيعوا لي فلوسي اختي غير هكاك الا كان ممكن. ياك هانيه؟ لا لا، ما نحتاجش اختي الفرشيطه انايا، الله يسهلك. بيدي بيدي احسن. غير الضوء. لا لا، بيدي، بسم الله بسم الله. والله عرفتي فيه الشوكولا ناضي، يا سلام. عرفتي بنين. اسمع، العصير هذا عصير ديال البنان ولا الليمون؟ واو، شحال بنين هادشي هذا، والله ما يمكن بالله. اخويا انت راك مع ديك اللعيبة ديال الشكلاط. لا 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 اخويا، شاف شادي بالك غبرة، شاف شادي يعني مزيان، وهذا بالك غبرة. اجي تحاور واحد. ضرب ضرب معايا كريب، بغيت تذوق معايا بالله داكشي ناضي الساعة. ذوق ذوق ليا داك الجنيب جنيب جنيب زوين، شي شكلاط. نيتكم نتوما. شكلاط ناضي، ياك ياك؟ والله يا سلام. وراه يا هادشي ما سلام. كنتيش. ماشي قلت. نعم، هادي واحد الصديقة الا عرفتي دابا واحد 5 ثواني، هادشي اللي كاين اخويا. دوق اصاحبي الشكلاط. ما والو، واش من نيتك؟ نعم اختي. راه الكريب راه ديالي. مرحبا اختي، ولكن راه عرفتي ناضي زوين، ياك؟ ناضي ياك، واعر. وذوق اصاحبي يا شاب، ناضي وزوين. والله الا غزال. يا وذوق مزيان اصاحبي، هادشي راه يا سلام اصاحبي. ضرب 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 ضرب، المهم ما ضرب. نعم اختي. واش شوف انت ركز معايا، جيتي أنا في الاول مركز قلتي معاك. غادي تذوق، صدقتي دايز فيه كامل. اختي راه هادشي بنين اختي، راه ما عندي ما ندير. ديك الساعة ضربت عليها. والله الا بنين. ذوق اصاحبي زوين ياك. واش من نيتك؟ علاش اختي مالكي؟ عرفتي فيه الشكلاط ناضي اصاحبي زوين ياك. شوف هنا البنه، شوف، واو، ذوق ذوق، هادشي واعر اصاحبي، يا سلام. والله الا من نيتك. واو، ناضي ياك الشاب هادي واعر ها. والله تناضي. غندوق انايا زوين. واه، كي داير على بنا. بعدا كاين. الصديق الا عرفتي دابا واحد 5 ثواني. واه. خويا يا ما سلام. صديقه ما والو، واش من نيتك؟ مالك اختي مالك؟ واش معني انت راك ضربتي ليا كلشي. ويلي. والله الا غزال. ياك واعر. يلا مشينا اخويا الشاب، مشينا مشينا. كمل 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 كمل. علاش نمشي؟ واش انت من نيتك؟ اجي لهنا خلص. اختي تنضحك معاك، prank اختي، والله يسامحك، prank تنضحك prank، ضحكنا. ودير اللي بغيتي، تكلم مع خويا حمزة، تكلم مع سيدي، راه هذا الطلع هذا راه خاطر.